Safcalin. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعضاء مشاهدين متتبعين مشتركين قناة بيبي بروجرام تقنية الجزائرية، نرحب بكم في فيديو جديد. في الفيديو تاع نهار اليوم إن شاء الله راح نتحدث عن تطبيق رائع لإدارة الأدريس بابي كما هو معروف، أي الحافظة. كيفاش هذه إدارة الحافظة أو إدارة يعني الأدريس بابي أو كيبورد مانجر أونلي، معناها إدارة الحافظة هكذا يعني باللغة العربية. والتطبيق راح نشرحه باللغة الفرنسية لأنه لا يحتوي على اللغة العربية، أعتقد ذلك، ما كنتش طالعت عليه. هو يعني حين تنسخ شيء إلى الحافظة، حين تكون لست مثبت، هذا التطبيق يعني ينسخ لك يعني الكلام أو الرابط أو شيء من هذا القبيل، أي شيء تنسخه إلى الحافظة. وبعدين مثلا أنت نسيت ذلك أنك نسخته إلى الحافظة، تقوم بنسخ شيء آخر إلى الحافظة يعني، وبعدها تتذكر أنك نسخت شيئا قبله ولم تلصقه في المكان المناسب، أي المكان المراد لصقه فيه. يكون يعني يكون راح عليك هذاك الشيء اللي كنت نسخته انت من قبل، اللي كنت خبيته في الحافظة يعني. وهذا على تطبيق الأندرويد. رابط هذا التطبيق تجدونه أسفل الفيديو في علبة الوصف، أي الديسكريبسيون أو الديسكريبشن إن شاء الله. راح نروح إلى التطبيق Mobile Mixler. Keyboard Manager. كيبورد مانجر، هذا هو التطبيق راح ندخل عليه يعني. هو يعني كذلك تطبيق يعتبر مذكرة أو نوت، يمكنك تدوين مذكراتك أو ملاحظاتك في هذا التطبيق، ويمكنك الرجوع إليها في أي وقت تشاء وتستخدمها في أي مجال يعني. هذه المذكرة يمكنك تدوين رسالة معينة أو نص معين أو ملاحظة أو رابط أو أي شيء تشاء تدوينه والرجوع إليه وقتما تشاء. إن شاء الله راح نشوف التطبيق. حين الدخول عليه نجد Ouvrir. Bouton. أوفرير، راح نضغط على هذه Menu. نشوف وش فيها. هي المني، Keyboard Manager. فيها Cocher. Note. كاين نوت، Catégorie. كاتيجوري، Favori. فافوري، Poubelle. لا بوبيل يعني هي السلة، لأنك كي تحذف أي نوت من هذا الابليكاسيون ولا أي كلام أو شيء كنت نسخته إلى الحافظة، راح يبقى حوالي 30 يوما على ما أظن، ويمكنك التحكم في ذلك. راح يبقى 30 يوم أو شهر، لمدة شهر باش يعاود يتفصل. وهذا يعني أنك تستطيع أن تسترجع كل ما حذفته قبل أن يفوت الشهر، إن كنت محددا 30 يوما في الإعدادات على ما أعتقد، وسوف نرى ذلك إن شاء الله. Paramètres. بارامتر، راح ندخل على البارامتر نشوف وش كاين. Revenir en haut. Keyboard. Surveillance du presse-papier. Dans la liste. 23 éléments. سيرفايون دو دريس بابي، مراقبة الحافظة. Surveiller le presse-papier. La surveillance du presse-papier est activée. Activé. Bouton. هنايا معناتها راهي ماكتيفيا، كي ندخل راح نلقاو فيها كلام آخر. Ajouter automatiquement les nouvelles notes à la liste. Lors de la copie du texte, une nouvelle note sera automatiquement ajoutée vers la catégorie par défaut. Activé. Bouton. اجيتي اوتوماتيكمون لو نوت كذا منا، يعني هذا واش يحب يقول انك حين تنسخ مباشرة رابط او كلام من شيء او من موقع معين او من اي مكان، راح تتاجوتا او تكري النوفيل نوت اوتوماتيكمون في هذا الابليكاسيون. وهذا شيء رائع يعني. يعني تستطيع أن تنسخ عدة مرات، يعني إذا كنت في موقع صادفك رابط تنسخه وصادفك آخر ستنسخه مرة أخرى، عجبك كلام أو حكمة أو عبرة أو منشور معين تريد أن تنسخه، يعني فقط تبقى تنسخ في هذوما الأمور، وبعدين ترجع إلى هاد الابليكاسيون. راح نشوفهم بعد كيفاش تعاود أنت ديرهم سور لو تريس بابي باش تكوليهم هما الآخرين. Effacer le contenu du presse-papier. Jamais.
effacer le contenu de 13 papiers جامي معناتها يبقاو محتفظ بهم هاد Afficher la confirmation. Afficher la confirmation lors de la copie vers le presse-papier. Activer. Bouton. afficher la confirmation. Passer les enregistrements dupliqués. Ne pas ajouter les notes avec le même contenu. Activer. Bouton. Ouais, ne pas ajouter les mêmes notes. معناها كي تعود مثلا انت نسيت انك راك نسخت شيء معين من قبل ومن بعد عاودت فت على هذاك الشيء وقلت يا ودي انا نعاود نكوبيه نحتاجو هاد اليوم مثلا كي يعود هو ديجا كان راه مكوبي من قبل ما يعاودلكش ان نوت واحده اخرى بنفس هذاك الرابط معناتها مباشره راح يكتشف انه راه كاين ديجا في الحافظه ما راحش يكوبيه اصلا. Position de la nouvelle note. Ajouter une nouvelle note en haut de la liste. Paramètres des notifications. Afficher la notification dans la barre de statut. Nous vous recommandons d'activer notification avec une afficher le contenu dans la note. Afficher les actions dans la interface principale. Thème sombre. Après avoir action lors d'un clic sur une note. Afficher la note. Supprimer automatiquement les notes à partir de la catégorie par défaut. Ne pas supprimer. Effacer automatiquement la poubelle après un mois. هنايا ابري ان موا معناتها نورمال نقدروا نقصوا. Effacer ne pas nettoyer la poubelle après 3 jours. ايوا Après une semaine. Cocher. Après un mois. Annuler. Bouton. Hors de la liste. هنايا راكم تشاهدوا. Sauvegarder vers un fichier. Reste haut. Plus d'applications. بلي دابليكاسيون هيتو هنايا انا عندي ديجا دي نوت من قبل كنت ناسخهم يعني عدة مرات اننا ننسخ هذوما اللي ليها نحتاجهم. Dragging. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي وصديقي ناصر. البرنامج في غاية الروعة وسهل الاستخدام. كن متأكد من عملك وجزاك الله عنا كل خير ويكون أفضل لو أضفت لنا ميزة رائعة وأعشقها فبرامج تشغيل أخرى ولم أجدها متوافقة وهي حين التنقل بين الصوتيات في برنامجك مثلا بحرف N. يقول صوت المقطع الذي كان يشتغل تدريجيا. Bouton. هنايا كل نوت يعني كنت ناسخها انت من قبل او كل شيء نسخته الى الحافظة تصيب قدامه هذا البوطون هذا. Bouton. تكليك على هذا البوطون راح يقول لك Copier vers le presse-papier. Dans la liste. 6 éléments. copie de dans le Copier vers le presse-papier. copie vers le tresse papier معناتها هذايا تعاود انت دير له هكذا تكليك على هذه ضغطتين راح يعاود هو يتكوبا فيغ لو تريس بابيي ومن بعد كي تروح دير كولي راح يتكولا مباشرة. يعني تكولا هذه اللي رانا خيرناها دركا. Copier vers le presse-papier fermé. وهنايا تكوبيها فيرمي معناتها ما تزيدش يكوبي من وراها كي تكوبي هذه يبقى يعني تروح وين تروح مثلا عندك هذه علاش نحتاجوها نعطيكم ميزة ومليحة هاد الميزة بزاف. مثلا عندك ان ادريس ايميل تحتاجها دايما في الموقع في كانت الموقع راك تسجل وكذا بدك تحتاجها في إعادة يعني كتابة البريد الإلكتروني بعد تزيد تروح مثلا الباجة الثانية زيد تحتاج بريد إلكتروني تكوبيها مي فيرمي تبقى غير هي وما توضرهاش وما تزيدش تكوبي من وراها معناتها لو كان تغلط وتهزك شعف ساخر من وراها راح يكوبيها بصح ما يجيبها لك شي الاخر يخلي لك الادريس ايميل تاعك باش تبقى تخدم بها باش تبقى غير تكولي ولا مثلا في رقم سري تكون هنا كاتبه ومن بعد تولي تكوبي ديرلو كوبي فيرمي من بعد تولي غير تكولي باش تعاود وكامل. هذه هي وين نحتاجو هذا الامر. Afficher la note. هنايا افيشي لا نوت باش تافيشيها كومبليتمون باسكو هنا راهي باينه غير شويه. Éditeur. اديتار هنا باش تموديفي في لا نوت Supprimer. سيبريمي Partager. ولا تبارطاجيها. هذا واش كاين في التطبيق. Note. Hors de la liste. Dragging. Note. Hors de. Bouton. Dragging. Note. Sélectionner. Presse-papier. هنايا بتريس بابي Note. وهنايا نوت معناتها هنا لو كنديرو نوت Liste. FAB. Bouton. Liste. Vue multipage. Il n'y a pas de. Sélectionner. FAB. Vue multipage. Il n'y a pas de note dans cette catégorie. ايوا هنايا FAB. نكليك على هذه Liste déroulant. Modification en cours. Zone de modification. شفتو كيفاش Contenu de la note. 0. كونتوني دو لا نوت زيرو. هنا باش انت تكتب ان نوت معناتها تكتبها نتايا كما قلت لكم تقدر تدون فيه ملاحظاتك او شيء من هذا القبيل. Modification en cours. Liste déroulante. Note. هنايا Revenir en haut de la. Ajouter une note astérisque. Sauvegarder.
كي تخلص دير سوفغاردي في هذه، Titre optionnel. وهنايا عنوان Zone de modification. Contenu de la note. Zone. Titre. Sauvegarder. سوفغاردي. هذا ما كان يوجد في التطبيق، هو تطبيق رائع للإشارة، تطبيق يعني مليح بزاف، هو كيبورد مانجر إدارة الحافظة، يمكنك من خلاله استخدام العديد من الميزات. هذا هو التطبيق اللي كان معنا نهار اليوم. نشكركم على المتابعة، رجاء الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديدنا.